نحن الآن أمام عاصفة حلت في هذه المنطقة، يعني إعصار حل بهذه المنطقة، دمار شامل سنراه الآن يعني أمام الكاميرا. هذه المنطقة في شارع الوحدة شرق متواصل ما يزيد على 70 غارة يعني حلت بهذا المكان، في الشوارع، في الأبنية. تم تدمير عدة مباني في هذه المنطقة، بناية من 6 طوابق هذه التي نراها، وبناية أخرى أيضا من 7 طوابق شرق هذا المكان. أصبحت دمار. كان هناك يعني حتى قبل دقائق يعني معدودة كان هناك أحياء تحت الأنقاض، تم إنقاذهم وإخراجهم من تحت الأنقاض. هذا كما نرى هو برج الجلاء الذي شاهد الجميع قصفه وتدميره على الهواء مباشرة عبر قناة الجزيرة وغيرها من القنوات الفضائية. الآن أصبح كومة من ركام، من تراب، دمار يعني شامل في البرج وما حوله من مساكن ومن عمارات وبنايات. طبعا إصابات كانت في المكان كثيرة. فرق الهيئة في الميدان تساهم وتشارك في إنقاذ، في استخراج الأحياء من خلال سيارات وفرق الإسعاف والطوارئ التي يعني نشرتها الهيئة في كل مكان، في مستشفيات، في الميدان، في أماكن القصف، في المباني التي دمرت وهدمت. في كل هذه الأماكن يعني الهيئة حاضرة في مراكز إيواء التي سنصلها بعد قليل. بفضل يعني وقوف الجالية العربية والإسلامية في أستراليا معنا، وتقديم العون والمساندة لأهلهم في قطاع غزة في ظل الظرف العصيب الذي يعيشون فيه والظرف الأسوأ.